بعد موجة من الأمطار تنقشع الغيوم وتخضر الأرض بأنواع شتى من الحشائش والأعشاب، وتغازلها خيوط الشمس المتدلية وتعكس زهو لونها. ولهذا معنى آخر بالنسبة للحراثة، فهو يبشرهم بموسم جيد من العمل. وفي هذا الوقت من السنة تصبح الأرض وافرة رطبة بلغة الفلاحين، وهذا يجعلها أكثر ملائمة لحرث تربتها وتقليبها، لتستفيد مما سقته السماء من الماء وتحافظ على نباتاتها أيضا. وبفارغ الصبر ينتظر الحراثة هذا الموسم، فالجميع يستعدون لحراثة أراضيهم واستغلال أيام الصحو وتوقف الأمطار. يفضل الفلاحون حراثة الأرض على الدواب، والتي تتنوع عادة بين الحصان أو الحمار أو الثور أو الجمل. رغم توفر الآلات الحديثة كالجرار الزراعي، فالدواب تذكرهم بماض بدأ يتلاشى وحكايات يحنون إليها على الدوام. ويحترف الحراثون عملية التعامل مع الثور أو الحصان أثناء الحراثة، فالحراث يحتاج إلى خبرة تكفيه لأداء هذه المهمة الشاقة وتؤهله للتواصل مع الثور أو الحصان. وتصدح حناجر الحراث بعبارات التواصل مع الدواب في مثل هذه الأوقات من السنة بين الأشجار، فالدواب تعي جيدا هذه العبارات وتعرف نبرة أصوات الحراث فتتجاوب معها، وهو ما يظهر انسجاما لا حدود له. يسير الحراث بحذر خلف دابته ويوازن قيادتها وينهرها بلطف، ولا يستخدم العصا إلا للتلويح بالخوف والتهديد لتسير بانتظام، فأي خطأ قد يثيرها، وبالتالي ترطمه وترفسه برجليها وترميه أرضا. وما ينجزه الجرار الزراعي في ساعة يحتاج ليوم عمل كامل عبر الدواب، فالأول تتعدد سككه وأسنان محراثه بين 3 و7 سكك وبأعماق مختلفة، في حين تنفرد الدابة بسكة واحدة. لكن الدواب أكثر فائدة، ويجمع المزارعون على ذلك، ويؤكدون أنها تقلب الأرض وتطحنها جيدا
كما تحفظ الأشجار بحراسة عروقها فلا تصل السكة للجذور وتقتلعها كما يفعل الجرار، أو تحطم الأغصان والفروع المتدلية. وتصل الدابة لكل جزء في الأرض، لا سيما الصخرية والمقطعة بشكل قطاي أي أحواض متسلسلة، وتجعل الأرض ملساء، ولهذا يفضلها المزارعون. يجلب المزارعون أبناءهم وأحفادهم أثناء حراثة الأرض، ويزرعون حبها في قلوبهم، ويجعلونهم يشاهدون تاريخا مهما في حياتهم. فالحفاظ على الأرض وحبها صفة يتوارثها الفلاحون، ويتوارثها الأبناء والأحفاد من بعدهم. ويرى الفلاحون أن الجرار ربما يصلح للأرض المفتوحة لا المعمورة بالأشجار، فبعض الأشجار مثل الزيتون مثلا بحاجة لكل ما يرطب العروق ويبقي التراب حولها، وهذا ما تفعله الدواب. تكلفة الحراثة بالدواب للدونم الواحد تعادل 3 أضعاف الجرار، لكن الفلاحون لا يفرطون في تقليد اعتاده الآباء والأجداد. والمهم أيضا أنه أكثر حفظا للأرض. ولم تستخدم الدواب للحراثة فحسب قديما، بل كانت تقاس عبرها حجم الأرض ومساحتها، فعمل يوم كامل من الصباح وحتى المساء يعني أن الأرض تقدر بنحو 1500 متر مربع. يحفظ الفلاح أرضه بالكامل، ويعي حدودها جيدا، بل أنه يعرف أيضا أراضي المواطنين الآخرين من قريته. ويدرك الفلاحون أن الأرض بحاجة لمن يحن عليها حتى بالحرثة. أدوات الحراثة التي تنصب فوق الدواب كالسكة والميزان والحواة، وهو طوق يوضع فوق رقبة الدابة لتنصب عليه عدة الحراثة. وقد استخدمت البقر قبل الحصان والحمار، وبشكل زوجي أيضا. وتحرث الأرض مرتين خلال العام، فالأولى تسمى كسرة، حيث تكسر الأرض بها وتقلب، والثانية تعرف بالتثنية، وبها تقلب الأرض ثانية. يعتمد كثير من الفلاحين بالحراثة بواسطة دوابهم الخاصة من الثيران أو الحمير، وغالبا ما يقتصر عمل الدواب على أرض الفلاح الخاصة به فقط. يرخي الحراثون وقتا كافيا لدوابهم لترتاح خلال العمل، وهم أيضا يفعلون ذلك لتناول فطورهم، فالتعب يظهر جليا،
فالعرق يتصبب فوق جسد الدواب، ويعلو صوت شهيقها وزفيرها ذهابا وإيابا، كما تنتظرها مهمة أخرى نهاية النهار، وهي نقل عدة الحراثة وأصحابها فوقها. يتمسك المزارعون بالحراثة عبر الدواب، وبهذا يجد الحراثون وسيلة لكسب قوتهم، وتجعلهم يوما عن آخر يزدادون تعلقا وحبا لها ولعملها، فهي تحرث الأرض بطريقة رائعة جدا.